اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. معاكم منى من ترند في الخمسينة. كل سنة وانتم طيبين. تعالوا نعمل مع بعض فترة العيد حاجة كده بسيطة على القد، ان شاء الله هتعجبكم جدا. كان عندي شوية بسكوت كده بالشوكولاتة، حطيت شوية حبة شوكولاتة، حطيت شوية. بصي الموجود عندك حطيه، يعني فرحي الطبق وفرحي حبايبك. يعني لما يجي لك حد من ضيوفك ولا حاجة هتقدمي الطبق ده هيشرفك جدا. معلش صوتي تعبان شوية، واخدة شوية برد كده صغننين، فالحمد لله رب العالمين. حبة طوفي كده. معلش التصوير كان مقلق كده، ما كانش مظبوط. ففي الاخر هتشوف الطبق وهو كامل كده ويبقى حلو ان شاء الله. حطيت شويه سوداني بقشره. بصي طبعا احنا في العيد بنجيب سوداني وملبس والحاجات دي، فحطيت من كل حاجه شويه صغننين كده في الطبق. ادى منظر حلو جدا في للطبق. حطيت شويه سوداني بقشره، هحط شويه سوداني اللي هو السوداني الاسواني دون. انا بعشقه السوداني ده، تحفه جدا، بيبقى مملح كده وجميل. حطيت حبه. كان عندي شويه لب ابيض حطيت. بصي لو عندك مكسرات حطي اي مكسرات عندك حطيها، لو فاضل عندك مكسرات من رمضان حطيها. بس انا ما كانش عندي مكسرات يعني، فحطيت شويه لب ابيض شويه لب اسمر. مليت الطبق كده حبه حاجات جميله كده. احط في النص كده شويه بيتفور. عايزه تعملي طبق لوحده بالكحك والبيتفور والبسكوت كده، اعملي كل واحد بقى وذوقه. عملت الطبق دون، كان شكله تحفة جدا، هيشرفك قدام ضيوفك ان شاء الله وهيعجبك باذن الله. احنا بنقلد بعضينا يعني، او بنساعد بعضينا. كل واحد عنده فكرة بيحطها وبيقولها، وبنشوف كل واحد الفكرة بتاعته احلى ولا التانية. تمام. ففي الاخر هتشوف الطبق بقى وهو كامل كده، ان شاء الله هيعجبكم جدا جدا. اهو بس طبق رقيق وبسيط كده، وان شاء الله هيشرفك قدام ضيوفك. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ كل سنة وانتم طيبين، كل سنة وانتم بألف خير. لو عجبكم الفيديو تدعمونا بلايك شير سبسكرايب للقناة. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. اللي ما اشتركش معانا بقى يشترك. ان شاء الله القناة بتاعتنا هتعجبكم جدا جدا. والسلام عليكم ورحمة الله. مع ألف سلامة، نورتوني.